السلام عليكم. فيديو جديد على قناه كوزين خديجه. بها وصفتنا اليوم ان شاء الله غنشارك معكم ملوي مخمر في الفران اللي كيجي رائع بزاف، لذيذ وشيش وخفيف. عرفتي راه ما تستغناوش عليه من بعد ما غادي تجربوه غتوليو مدمنين عليه. كميه قليله ديال الدقيق كيعطينا كميه كثيره ديال الملوي مخمر. غنعبر معكم هنا بزلافه وبالكاس. عندي هنا جوج زلايف ديال الدقيق الفورس اللي هما 4 ديال الكيسان ديال الدقيق. هنايا راه كل زلافه كتاخذ ليا جوج كيسان. خديت جوج كيسان ديال الدقيق خويتهم في زلافه عطاني زلافه، اذا 4 الكيسان ديال الدقيق هي جوج زلايف ديال الدقيق. فهمتوا؟ عبروا بالكيسان ولا بزلافه. كذلك هنا عندي نص زلافه ديال الفينو، هي الكاس ديال الفينو. خديت كاس ديال الفينو خويته في زلافه عطاني نص صافي. يعني غديروا الا درتوا 4 الكيسان ديال الدقيق غديروا كاس ديال الفينو، درتوا جوج زلايف ديال الدقيق غديروا كاس ديال الفينو. والملحه غادي ندير واحد معلقه صغيره ديال الملحه كما كتشوفوا. وبالنسبه لهنايا ممكن ديروا السكر ولا ديروا العسل. انا غندير واحد جوج معالق كبار ديال السكر سنيده. وغناخذ هنايا نفس الكاس غادي ندير فيه واحد المعلقه كبيره اولا معلقه عامره ديال الخميره حبيبات، اولا ديروا خميره معجونه. الجو بارد يعني الخميره على الكميه ديالها على حسب الجو. غادي نوضع مع كاس ديال الماء اللي كيكون دافي وغنحركها شويه، نخليها شويه تفاعل. ما كنعطلوهاش غير كتفاعل شويه وغادي نضيفها على الخليط كما كتشوفوا معايا. صافي كاس ديال الماء دافي ضفتو على هذاك الدقيق والملحه والسكر. من بعد غادي نضيف كذلك كاس ديال الحليب دافي. انا هنا خلطت الماء مع الحليب وضفت هنا واحد 4 كاس ديال الزيت نباتي، قل من 4 كاس تقريبا، واحد 3 ولا 4 المعالق كبار. هنايا درت الكل في العجانه، وكذلك ممكن تعجنوا في القصريه، كيبقى لكم الاختيار. عندكم القصريه عجنوا، عندكم العجانه عجنوا، ما كاين ما احسن لا عندكم عجنوا، راه كتسهل عليكم الخدمه وكذلك التعب ديال الكتاف. انا هنايا تنعجن جاتني العجينه شويه قاصحه وضفت ليها نص كاس ديال الماء، نص كاس فقط. يعني المجموع اللي خدات لي هاد العجينه هذه هي كاس في الاول ديال الماء وكاس ديال الحليب ونص كاس ديال الماء، يعني كاس ونص ديال الماء وكاس ديال الحليب. بحال قلتو جوج كيسان ونص، سواء نديروهم كاملين ماء ولا ديروهم كاملين حليب اولا خلطوا اللي بغيتو. انا كنعطيكم هنايا بالعبار ديال الكاس. عطيتكم بالعبار ديال الكاس باش عبرت الدقيق والفورس، يعني باش حتى الا بغيتو ديروا كلشي بالعبار ديال الكاس غادي ديروا 4 الكيسان ديال الدقيق وجوج وكاس ديال الفينو وجوج كيسان ونص مخلط ما بين الماء والحليب، ولا ديروا كلشي حليب ولا ديروا كلشي ماء، كيبقى لكم الاختيار. ملي كتعجن العجينه ديالنا كتكون هكا بهذا القوام هذا، ما تقصحوهاش نهائيا. العجينه خصها تكون مرخوفه، يعني كتلصق شويه في الايد كما كتشوفوا معايا. ومني كتقيسوها، يعني ملي كتقيسوا العجينه وكتلاقاو دوك جوج صبعان مع الصبع الغليظ اولا الصبع الكبير، كتحسوا بالعجينه ديالكم رطبه يعني مرخوفه. صافي كنغطيها بما كنمشي نجمع ديك الروينه ديالي، ما كتفوتش 5 ولا 10 دقائق. ما كنخليوهاش تخمر، انا ما خليتهاش تخمر في الاول نهائيا، خليتها غير تحت. من بعد وجدت شويه ديال الزيت ودهنت هذا المول هذا ولا هذا الطبسيل ولا الاناء فاش غادي نقطع هاد الكويرات ديالي ديال الملوي مخمر. وتندير الكويرات على القد اللي بغيت. ديروا فيهم، بغيتوهم متوسطين فحال ديالي ديروا 100 غرام فحال هكاك، بغيتوهم صغارين ميني صغارين ديروا 50 غرام، بغيتو ملويات كبارين راه غادي تزيدوا في الغرام، ديروا اللي بغيتو. المهم الحجم ديال الملوي مخمر نتوما اللي كتحكموا في الحجم اللي بغيتو. بغيتو تعبروهم باش كاملين يجيوكم حجم واحد. صافي هنا كنقاد الكويرات ديالي وغنغطيهم بالبلاستيك الغذائي وغادي نعاود نخليهم يرتاحوا شويه. بما وجدت هنايا الزبده مذوبه وكذلك الزيت، وهنايا عندي خليط ديال السميده رقيقه والدقيق، خلطتهم جوج بحال قلتو مثلا معلقه ديال الدقيق مع جوج معالق كبار ديال السميده رقيقه، ولا ديروا الفينو اللي بغيتو. انا كيعجبني نقرص بالسميده رقيقه. صافي كنخلطهم مزيان. وهنايا جهه اخرى عندي هنا ولا في هذه الزلافه اخرى عندي هنا الزبده ديال التوراق. انا الجو دغيا كيبرد، راه كي دوبتها دغيا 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 جمدت. هنايا درت ديك العلبه ديال الزبده ديال اللذه، انا غنوريها لكم. كندوب فيها شويه بشويه حيتاش الجو سخون وكتبقى تقصح. كندوب كميه كنخدم بها، كنعاود نزيد عليها كميه اخرى باش ما تجمدليش كامله. والاخرى فيها الزيت والزبده هي هذه اللي استعملت. من الاحسن استعملوا الزبده للتوراق واي نوعيه كتعجبكم اولا اللي متوفره عندكم استعملوها. صافي من بعد ما كيرتاحوا الكويرات، شوفوا راه كيديروا دوك النفيفيخات ولا دوك البواقات في الجناب. مباشره غادي ناخذ الكره الاولى غادي نقرصها بواسطه الزيت. يعني في الاول كنديروا الزيت فوق سطح العمل، يعني الزيت النباتيه، وتنقرصوا في الكويره ديالنا مزيان حتى كيبدا يبان لنا سطح العمل. هكا كنبداو نقرصوا ولا كنجبدوا في ديك الكره كنسرحوها بحال هذا الشكل هذا مزيان. ومن بعد كندير ديك شويه ديال الزبده كما كتشوفوا راه دغيا جمدات
كنديرها كميه مناسبه، كنسرحوها وكنرشو شويه ديال السميده رقيقه اللي مخلطه مع الدقيق الفورس، وكنعاود وكنسد، كنجيب هاد الجهه مع الجهه الاخرى يعني كنسد، ومن بعد كنعاود ندير شويه ديال الزبده وتندير شويه ديال الدقيق مع السميده وتنبدا نرولي وانا كنرولي وكنجبد، راه ما تنزيرش، غير كنبدا نجبد في داك الطول باش قد ما كتجبدو قد ما كتلويو كثر. من بعد ما روليتها رجعتها لداك الاناء اللي كانوا فيه الكويرات وغطيتها بالبلاستيك الغذائي، وتندوز للكره الثانيه حتى هي كنسرح فوق الزيت النباتيه، تنقرص العجينه ديالي مزيان هكا فوق سطح العمل حتى كيبدا يبان لي سطح العمل على هذا الشكل هذا، وتنكبروها كما كتشوفوا. وكنعاود ناكد لكم راه الحجم كيبقى اختياري، يعني ديروا فيهم الوزن اللي بغيتو، انا درت فيهم 100 غرام في كل وحده. كنعاودوا نديروا ندهنوا بشويه ديال الزبده مذوبه مع شويه ديال السميده ودقيق وكنجمعوا على هذا الشكل هذا، وكنعاود ندير شويه ديال الزبده وشويه ديال الدقيق مع السميده وكنبدا نجبد فحال هذا الشكل هذا. جبدوه في العجين يعني عاودوا قرصوها فحال هذا الشكل هذا وبقاو تلوي. هنا ملي كنلوي راه ما كنزيرش، انا كنلوي وتنجبد في العجين، كنلوي وكنجبد وغنسدها فحال هكا وغنحطها حدا اختها وكنعقلوا عليهم، كنشوفوا شكون اللي سبقنا شكون الاولى وشكون الثانيه. صافي غنستمر على هكا حتى نساليهم. شوفوا هنا هذه ملي كنوصلوا للثالثه كما كتشوفوا معايا اولا الرابعه ولا الخامسه على حسب نتوما، وشوفوا دوك الاولين قداش ارتاحوا. هنايا ملي غادي نلوي هذه غادي نرجعوا لهذوك الاولانيين اللي كنا رولينيا ولا درنا فيهم حربول، نقول لهم شنو غادي ندير بهم. صافي دابا كنبداو نلويهم فحال هكذا ياك، غنمشي نحطها عاوتاني حدا الاولانيين وكنرجعوا لديك الاولى اللي كنا رولينا وكنديروا لها بحال هكا، كنبسطوها شويه كنعطيوها هذا الشكل الدائري شتو. كنعاود نجي عاوتاني للثانيه حتى هي كنخشي دوك الجناب لداخل وكنعاود نضغط عليها بشويه وكنسرحها بحال هكا وكنحطها حدا اختها. كنعاود ندوز للثالثه حتى هي نفس الشكل، كنعاود نسدها بحال هكا وغندوز للرابعه حتى هي نفس الشكل حتى هي غادي نضغط عليها ونخليها نغطيهم بالبلاستيك الغذائي. فيما كتصوبوا الاولى ولا جوج ولا ثلاثه كتعاودوا ترجعوا لدوك الاولانيين وكتبداو تضغطوا عليهم شويه هكا باش كيساعدوكم ملي كتبغيو تقرصوهم في الطاوه ديال الفران كيجيوكم ساهلين. يعني فيما كتصوبوا شي وحده كتروليوها كتمشيو تضغطوا عليها شويه كتعاودوا ديروا جوج اخرين كتبداو تضغطوا باش هكا كيسهلوا عليكم يتقرصوا ملي تبغيو تقرصوهم في الطاوه ديال الفران بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. صافي ساليتهم كاملين وغطيتهم بالبلاستيك الغذائي وكنعاود نخليهم يرتاحوا ما بين 5 حتى 10 دقائق المكانه. يعني ملي كتبغيو تضغطوا عليهم في يديكم كيعطيوكم الطوع دغيا كيرطابوا، ماشي قاصحين ماشي ثقالين، فهمتوا؟ يعني ملي كتضغطوا كيعطيوكم الطوع، يعني كيبغيو يتقرصوا صافي كيكونوا واجدين. ملي كتضغطوا كتلقاوهم ما بغاوش يتقرصوا كتغطيوهم وتخليوهم تزيدوا عليهم شويه بما كتجمعوا ديك الروينه ودوك المعينات فاش عجنتو دوك الجبيبنات وداكشي صافي كيكونوا راهم ارطابوا. هنايا صافي من بعد خديت الطاوه ديال الفران دهنتها بشويه ديال الزيت، غير دهنه خفيفه اولا ممكن ديروا الورق ديال الطبخ. كنقرص هنايا الملوي ديالي مخمار، كندير كل 4 في طاوه ولا على حسب الحجم ديالهم. الا درتهم كبار غتاخذ لكم غير وحده ولا جوج، درتهم صغار بزاف راه غتاخذ لكم كثر. كنغطيوهم هنايا بمنديل اولا بشي بلاستيك وتنخليوهم يخمروا شويه. هنا كما تشوفوا راهم خمروا، راه تضاعف الحجم ديالهم. وبالنسبه للتقراص قرصوهم رقيق ولا قرصوهم شويه نتوما شوفوا مني بغيو يطيبوا ولا يخمروا، شوفوا نتوما هذاك الحجم اللي بغيتو فيهم، كيعجبوكم غلاظ بزاف ولا كيعجبوكم رقاق شويه كما بغيتوهم. صافي هنايا انا درت الفران يشعل على 250 درجه يسخن بزاف. كما شفتوا شحال من وحده خرجت ليا 10 ديال الحبات ديال الملوي مخمر اللي كيكونوا متوسطين، راه ماشي صغار وماشي كبار، راهم متوسطين. وقبل ما ندخلهم الفران تندهن الوجه ديالهم بالزبده حيوانيه، كيبقى لكم الاختيار، ممكن دهنهم بالبيض كيبقى لكم الاختيار. ما بغيتش ندهنهم بالبيض، بغيت ندهنهم بالزبده ذوبتها ودهنت الوجه ديالهم مزيان كما كتشوفوا معايا. ودابا غادي ندخلهم الفران اللي كيكون سخون مزيان على 250 درجه. عندي الفران شاعل الفوق والتحت وفيه المروحه كما كتشوفوا، وحطيتهم في الرف التحتاني على 250 درجه وكتطلعوا عليهم. الا عندكم الزجاجه غيبانوا لكم، ما عندكمش الزجاجه غتطلعوا عليهم. غير كتفوت ديك اش نقول لكم دقيقه كيبان لكم تشمعوا وتنفخوا هكا كما كتشوفوا معايا. من بعد ما كيتشمعوا يتنفخوا بحال هكا كتطلعوا من الرف الوسطاني ولا الفوقاني وكتنقصوا النار شويه باش يتحمروا لكم من الفوق على هذا الشكل هذا وما يجوش محروقين. هنا صافي راهم طيبين من الداخل ومحمرين من الفوق. من بعد ملي كنحيد هادو كندوز للثاني حتى هما نفس الشكل، كندهنهم بالزبده نباتيه وتندخلهم تنعاود ندخلهم الفران اللي كيكون سخون، راه هو ديجا سخون في الطاوله الاولانيه. كنهبطهم من الرف التحتاني غير كيتشمعوا بحال هكا كما كتشوفوا تيتنفخوا. كنعاود نطلعوا من الرف الوسطاني ولا الفوق حتى كيتحمروا. ونفس الشكل الثاني دوك اللي بقاو لي الاخرين حتى هما كندهنهم بالزبده وغندخلهم حتى هما الفران. غنحطهم من الرف التحتاني غير كيتشمعوا كيتنفخوا
كنطلعهم للفوق وكنعاود نقص النار في ديك الوقيته اللي غادي يتحمروا. علاش كنقصوا النار؟ باش كيتحمروا على خاطرهم كياخذوا واحد اللون ذهبي زوين وما كيتحرقوناش. اما هما في ديك الوقيته اللي في الاول اللي تنفخوا وتشمعوا راه طابوا دغيا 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 كيطيبوا، راه ما كيتعطلوش. ديروا بالكم معاهم في الفران، ما تغفلوش عليهم نهائيا. صافي من بعد ما كيطيبوا هذا هو الشكل ديالهم. هادو هما الجوج البقاوليه الاخرين، شوفوا كيفاش خفاف. انا ضروري ما نقطع معكم وحده باش تشوفوا معايا مصداقيه الوصفه، وجربوهم والله ما تندموا عليهم. يعني الا كنتوا اول مره غادي تجربوهم راه ما غاديش تستغناو عليهم. نتمنى نكون شرحت لكم مزيان الطريقه ديال العجين ديالهم والطريقه ديال سميتو تلويوهم، وكذلك الطريقه ديال الطياب ديالهم في الفران. علاش؟ باش تحصلوا على نتيجه اللي كتكون زوين. يعني المجهود ديالكم اللي وقفتوا عليهم من بديتوهم حتى ساليتوهم ما يمشيش هكاك، لانهم صراحه والله حتى كيستاهلوا بزاف. هانتوما كيفاش كيجيو، هانتوما خفاف هشاشين بزاف. في الاول راه كيكونوا مقرمشين، ديك الطبقه الفوقانيه كتكون مقرمشه، ولكن من الداخل راه خفافين بزاف. راه ما تعرفوهم بتي بان، كرواسه، شنيك، خبز، ولكن فيهم واحد المذاق واعرين. جربوهم، متاكده غادي يعجبوكم. والله العظيم شتي واخا نضل نشكر لكم فيهم ولا نمدحهم، راه ماشي في حال مني غتمشيو تجربوهم نتوما وغادي يعجبوكم مع شي بريد يا سلام في هذا الجو هذا البارد. وكيبقى هذا هو الشكل النهائي ديال الملوي مخمار الفران، اللي كيجي احسن بكثير من اللي كيتشرى على برا كما بغاو يكونوا. ما تيكونوش فحال الدار نهائيا. كتصوبي شي حاجه زوينه على يدك وبكل فرح وحب لوليداتك والعائله ديالك الصغيره. نتمنى يعجبكم الفيديو، تشاركوا مع الاصدقاء والحباب ديالكم، وخليوا لي لايك وتعليق تحت الفيديو اللي كيحفزني نعطيكم وصفات اللي كيكونوا رائعين وسهلين في المتناول. دمتم في رعايه الله، والى اللقاء فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم.